اهلا بكم مشاهدي قناه الاهلي في كل مكان، ورساله جديده مع بعثه فريق النادي الاهلي المتوجهه الان من مطار القاهره الى مدينه برشلونه مباشره، حيث سيمكث فريق النادي الاهلي في مدينه برشلونه من اجل اللقاء المرتقب العالمي الودي بين النادي الاهلي وفريق اسبانيول الاسباني. تابعونا وهذه الرساله. وانا سحبت السحب. انت سحبت برضه؟ عشان ما يبقاش في سفر كتير. والله احسن حاجه. انا كنت خايف لا تيجي سفر قبل ما لا حبيبي شكرا محمود. May I have your attention, please? Final call for the departure of Egypt Air flight number 610, leaving to Kuwait. Immediate boarding. أهلا السادة، النداء الأخير على قيام طائرة مصر الدارة الرحلة رقم 753 المتجهة إلى مدريد برجاء سرعة التوجه إلى باب F1. بص كلكم والطياره حرب يمسك ده مش ما يعديش ده ما يعديش والله. خلاص امسكوا ده مش تأشيرة بايظة. May I have your attention, please? Flight number 9, leaving to Italy. Immediate. أهلا السادة، النداء الأخير على قيام طائرة مصر الطيران.
على كابتن شريف. لا لا،